بسم الله. بسم الله. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. ولله الحمد. اللهم اللهم صل على صل على سيدنا سيدنا ونبينا ونبينا وحبيبنا وحبيبنا وشفيعنا وشفيعنا وقائدنا وقائدنا وقدوتنا وقدوتنا وقرة أعيننا وقرة أعيننا سيدنا محمد سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وآله وأصحابه وأصحابه وسلم. اللهم اللهم اجعله اجعله حجا حجا مبرورا مبرورا وسعيا وسعيا مشكورا مشكورا وذنبا وذنبا مغفورا مغفورا وعملا وعملا صالحا صالحا مقبولا مقبولا وتجارة وتجارة لن تبور لن تبور يا عالم يا عالم ما في الصدور ما في الصدور أخرجني أخرجني يا الله يا الله من الظلمات من الظلمات إلى النور. إلى النور. اللهم إني أسألك أسألك موجبات رحمتك وعزائم وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربي قنعني بما رزقتني وبارك لي فيما أعطيتني واخلف على كل غائبة لي منك بخير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين.